البنات، اليوم السبت كما عودتكم دائما. هنا دابا رانا غادا مع ولدي الكره هنا من مدينة تولوز. هنايا عاطينا تقريبا، هنايا خديت الطريق جاية 35 دقيقة هكايا، خديتها الطوموبيله هكايا غاديين، وان شاء الله ندوزو كالعشيه هكايا مع ولدي دائما. اما عنده ال tournoi في النهار كامل، اما بعض المرات يكون عنده في الصباح، بعض المرات تكون عنده في العشية. اليوم هكا انتم عرفتوا خصك تنوضي الصباح بكري هكايا، نوضي شقا، نوضي خملي شوية الدار، ماشي تخمل ولكن تخمل شوية هكايا، تتنقص عليك شوية هكايا باش يلاه يا ربي يا ربي قد الوقت ديالي نجيب الوقت هو هذاك مع الغدا وصافي. هذا يلا اليوم يلا كتغدينا هكايا بالزربه، جمعنا الطابله ديالتي بالزربه هكايا وشدينا الطريق، وزعما ça change شوية، ما تقولي تبقاي في الدار هكايا، زيد خمل من هنايا على الصابون هذا. كما قلت لكم والله لما خليتو الشقا والتماره، اقسم لك يمينا والله لا خلانا ديما الشقا والتماره ديما ورانا. ايوا صافي هي هذه، والحمد لله والشكر لله على كل شيء. donc ما نطولش عليكم بالهضره، ان شاء الله حتى نتلاقاو ان شاء الله، واللي درتو في هذا النهار انتم معايا. Une Switch chacun, une Xbox chacun, des FIFA, Fortnite. Et tous les jours on se couche quand on veut. En fait on dort jamais. Si, quand une heure. Non, 2 heures. Ouais, quand on a envie de dormir. هذا هو الصدى البنات، يمكن راه حطيت في القناة واحد العام اللي فات كانوا جابوهم هنايا ثاني. ها هما وليداتنا، ها هما شي باقي ما وصلوا دابا تقريبا حتى لديك الجوج عاد تعمر هنا الدنيا، وهي كل واحد تيجي بكري شوية هكايا شوية بنادم تي يبدل، ونضحيو مع وليداتنا. هذا واجبنا البنات، ولا بد ولا بد. تبارك الله ما شاء الله علينا البنات. شوفوا الفرقة ديالتنا هي الاولى اللي حضرنا، وحنا الاولى اللي خرجنا ال terrain، باقي les autres باقين في ال vestiaire تيبدلوا عاد يخرجوا صافي. وغندوز كما قلت لكم غندوز العشية ديالتي ان شاء الله، وفيما مشيت انتم معايا ان شاء الله حتى العشية. هانتوما هنا البنات، انا بغيت نشارك معكم هنايا حدا ال terrain. شوفوا هنايا كيف داير المنظر. انا البنات صراحة هنا عجبني المنظر ديال هنايا. وهنا البنات هنايا يوم الاحد بغيت نتشارك معكم الفرحة نتاعي بعيد الميلاد نتاعي. هنا الوجبة درت هنايا المقبلات مع السلطات، المملحات ومع السلطات. كما تلاحظوا هنايا درت الشيفرول مع الشلاضه مع اللوبيا، تجي رائعة البنات. ودرت هاد السلطة كما تلاحظوا. وهاد الطبيصل هادو خاوية البنات، هذا كما تنقول لكم دائما الابن ديالي الصغير اللي تنقول له دائما حبي. وراه. السيدات راه عارفين المازوزي الصغيور الاخراني راه عنده هو، واخا ما كانش الفرق بين الوليدات، ولكن وليدي راه حطيت له تمايا. من بعد حطينا هاد الطبق ديال الدجاج المحمر، تيجي رائع البنات. الى عجبكم البنات ما عليكم الا تكتبوا لي في ال commentaire، وانا راه على راه الاشارة درت معاه هاد الفريت وصافي. هنا واخيرا البنات، من بعد ما تغدينا وجلسنا شوية ونشطنا شوية هكا وبعضياتنا، حطيت هاد les tartes هادو البنات. انا ما صايبتهمش هادو خديتهم من المتجر ديال الحلويات وصافي. هادشي اللي كاين، ولا حطينا هكايا مع شوية ديال مع la limonade هكايا، انا والاخت ديالي وليداتنا هكا مجموعين صافي، ما كانش معنا شي براني وصافي، وما تكلفناش على راسنا. هنا البنات بغيت نتقاسم معكم الهدايا اللي جاتني، او بعض الهدايا اللي جاتني من عند افراد الاسرة نتاعي. هنايا c'est une survêt اللي جاتني من المغرب البنات، زوينة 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 زوينة. تنقول بهذا المنبر الله يعطيكم الصحة، هذا اللي جاب ليا ال survêt. هنايا ب 3 pièces هذه البنات، هذه راه طويلة زوينة والثوب ديالها غزال. شتي وشوفوا هذه هنايا، وثاني هذا الشرط نتاعو، شي فيه هذا ال motif ديال هنايا وفيه هنايا وهنايا البنطلون تاعو. طويل ماشي من هذوك اللي قصار كي بحال الشورت، هادو طوال واللوين غزال زويون خضيضر زويون اللون. وهادو اللي داروا لي ال cadeau هادو راه قالوا لي نوضي يا حنينتي، نوضي ديري sport راك زدتي في الوزن صافي. هذا هو ال cadeau زعما المخير، هذا هو هذا ال cadeau الاول. عجبني البنات الصراحة عجبني، وان شاء الله اللي يدير فيا الحيوية وال motivation باش نوض ندير sport. هذا البنات هذا ال cadeau ديال بنتي اللي دارتو ليا، تنقول لها شكرا شكرا بزاف، زعما جابتو لي مفاجاة. الله يعطيها الصحة والنجاح ويخلي لكم وليداتكم حتى نتوما. كذلك هذا اللي خداتو ليا الاخت نتاعي اللي تنقول لها شكرا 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 بزاف. والثوب ديالو البنات زوين زوين زوين، ما قدرتش نقول لها منين خديتي ولا هذا، واخده هذا من هنايا من فرنسا، ما قدرتش نسولها منين. الثوب ديالو البنات غزال صافي. هادشي اللي كاين، وكاين les autres cadeaux البنات ما شنو نقول لكم، ما قديتش نوريه لانه شي حوايج هذا، وحبيت نخليهم ليا صافي بلا ما نوريهم. هادو وريتكم هادو وهاد الشيء اللي كاين. وتنقول لكم تنتمنى هذا الفيديو ان الاعجاب نتاعكم وتبارطاجيو بين الاهل والاحباب. وهذا الفيديو البنات قبل ما نختم الفيديو نتاعي، راه فيديو درت لكم ان شاء الله، درت لكم بين يوم السبت واليوم الاحد ان شاء الله. الا قديت نحطو اليوم راه انا نحطو، ولا ما قديتش راه ان شاء الله نحطو غدا ان شاء الله. وش نقول لكم، ما بقى لي نقول لكم مع السلامة في فيديو مقبل بحول الله. وما تنساوش البنات وما تبخلوش عليا، ما تبخلوش عليا، لاني انا تندير المستحيل باش نرضيكم. وحاجه واحدة اللي تنطلب منكم البنات هي بارطاجيو والمشاركة باش تدعموني ان شاء الله. هادشي باش يحفزني نزيد معكم القدام ماشي يرجعني اللور. اذا ما نطولش عليكم، تنقول لكم مع السلامة في فيديو بحول الله.